السلام عليكم البنات، بخيرين هانيين كلشي مزيان. اليوم جينا للبحر، الحال سخون. شو البنات تبارك الله، شوف فرحانين مساكن والله الا فرحانين. نفكرونا في روسنا حتى حنا ملي كنا صغار كنا بحال هكا كنفرحوا. ما عرفتش هضرتي واش كتسمع ولا لا. تبارك الله البحر زوين، الناس كاينين كيعوموا. نورا غتعومي؟ جبتي معاك حوايجك؟ الله على الجو، ما تصوروش شحال زوين. شوفوا الميجات كي دايرين، شوف ها صافا. انت كنتي غتجيبها في راسك، شتي؟ ها هي السقعه كانت غتغرق. اجي خرجي هنا شويه، اجي صافا اجي. البحر شويه طالع. راه ما كيبانش كما زوين. شوفوا المية. واو. المزوين المزوين فن. هذا البحر ديال مانيسمان زوين قريب لينا وزوين كيعجبنا مولفينو من الصغر الصراحه. هو اللي كنجيو نمشيو لبوزليقه ولا سيستا وهذا المركز بحق ما كنعوموش فيه. المركز كنمشيو ليه غا هكا في العشيه، كنهبطوا نديروا قهيوه ولا كنهبطوا للبحر تحت نبركوا فيه شويه. ما زوينش في العومان. هنا اللي كنعوموا بزاف كيكون نقي وكيكونش فيه لا صداع لا والو، كيكون بزاف. ولكن اللي بغى المميجات وبغى باتشا الدور ليه وبغى حوايجو ما يعرفهم فين جاو يمشي يعوم في الصابلات. تبارك الله شحال زوين. شوفوا تبارك الله، شوفوا الكلب كيفاش كيعوم. مولاه لاح لي التينيسه لداخل ودخل جابها وغادي. شوف تبارك الله ما شاء الله. شوفي لاح التينيسه وغيعاود يهز يديها ويمشي يغسلها. المهم دابا البنات راه دخلوا لينا، ما بقاوش غيخرجوا. دابا غنبقى واقفه عليهم حتى نرجعهم حيت الموجات طالعين شويه. الماج طالعين ماشي بحال من تيكون هربان، كيكون بحال لابسين كاع. ما كنخاف عليهم كاع. راني حاضياهم امي راني حاضياهم البحر طالع كون عهرب. امي قالت لي الشمس علك، قلت لها راني حاضياهم اش غندير. شوف هاد البعيليكات شحال زاعمات ما كيخافوش. ها انت شوف تمجيه الموجه كاع ما كيتسوقوا ليها كاع. يلا صافا تلاحي، صافا تلاحي، صافا تلاحي. هما تحولوا عاوتاني. علاش تحولتوا؟ رجعوا هكا.
امي قولي السلام، راني دوزه الفيديو، قولي السلام. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ بخير ان شاء الله. ايوا امي رشيده راه اليوم في البحر، هاني باغا قالت لك تعوم. هاويلي لا نسلعوا منا. قالت لي شري لي مايو كاش مايو راني نعوم. لعبنا حتى صغرنا بقى كبرنا. وما علاش قال فيها الله عومي، علاش لا؟ مالك نبرك ويا نبرك نجيو نشوفوا كي جاك امي الجو زوين؟ زوينه والله، الماء زينه وريحته زينه لا زوين تبارك الله، سبحان الله العظيم. هو شويه طالع على البحر شويه. ايوا لاله حنان سيري اختي حداهم لينا شويه سيري. والله الا امي نورا كتغطس كتبدا تقول كوك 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 تغطس كنت انا كره خرج ليا العقل. راه تغطس كوك كوك تغطس راسها ما بقاش يبان. شي شحال كتزعم، علاش انا ملي كنجي كنبقى واقفه معاها، نبقى واقفه معاها. بحال كيجلب، فهمتي؟ إيوا شنو؟ كيبان لك تي راه هو قريب، كتزعمي كدي تقولي نعوم هنا نعوم هنا ندخل هنا وندير هنا. مال ما طراتش ليا انا واحد العام ما خرجتش، تغفر لي الله الذنوب. بديت كنقول صافي القرش ينادي والحوت ينادي. ديولي بغيو تشوفوا قداش. شتي تبارك الله شحال داخل. يا اختي ويلي حنا اختي مسكينه بركه تشي، راه غتبقى تشي راه جايه حنانات عالي. وانت شوفي هذوك البعاليكات صغار تا هما زعما. راه بنادم وحش البحر دابا، راه عام بنادم ياك. هو من داك الصيف، من داك الصيف وهاد الصيف. بعدا راه الميرد ناجوره كاينين. اللي بغى يتبحر شهر 5 و6 كيكون نقي، و9 البحيره في شهر 9 خطيره. 5 و6 واعر. دابا شهر 5 شهر 9 ناري كنتبحروا في شهر 9 ديال سيدي ربي كيكون واعر خاوي، كيكونوا صحاب الكونجي دخلوا. والله عقلتي داك رجم وشعبان. رجم وشعبان ورمضان والعيد الكبير، الله يجيبو على خير يا ربي. عقلتي حنا في شهر 9 فاش كنا جينا عندنا بوحدنا كان خاوي كيصفر. ديت الدريات المدرسه وجينا. دابا البنات جا وقت الكوتي، جنا معنا قهيوه والباريزيان وفريميجات وكيكه. حنا اختي هذه كيكه، وجبنا معنا البيض مسلوق. هادشي كاش دايره فيها؟ عطي المشاهدين المقادير نخليوها ليهم بوحدها سير. شوفوا زوينه كيكه هانتوما، عامره فيها الزبيب، فيها القرفه، فيها اللوز، فيها مطحون، فيها مكسرات زوينه، وفيها كريم باتيسيري، وفيها التفاح. المهم اللي بغى المقادير يكتب لي في التعليق، نحط لكم في صندوق الوصف. ما تنساوش. ايوا هادشي اللي كاين. دابا غادي نشربوا لينا واحد القهوه مع راسنا قبل ما يطلعوها جوج وما جوج ويخلونا ما يخلونا حتى حاجه. يلا ام رشيده كبي ليك. امي بركت علينا ما كملتوش طبيصلات، قلنا لا كون جينا بلاطوات، راه البحر هذا راه بنادم مالها البحر الدنيا هانيه والسماء ثانيه هانيه. المهم شوفوا كيكه راه كتبان كتشهي، والبيض مسلوق باقي سخون كيترتر، كتجي زوينه. صافي تنصايبوها تجي عند امي ولا تجي عندي ونصايبوها. يلا نخليكم هاد الساعه دوزو بخير.